بوه تتقمز تقمز. وانت شو لك غرض؟ طرقاع من لسانك ها طوله صاير؟ شنو لما استانسنا انتوا ياكلون اكل الزين يعني سكت لكم. شو مسوي كان عمي؟ شو مسوي؟ سوي لي. شو مسوي كان عمي؟ ها تتنقزين نقز شلون الارنب؟ قفز احترمي نفسك. احترم نفسك وحط النعال بحق. يلا اسكت. لا تغلطين ترى ما غلط عليك. خوش لا تجيب هاي الطاري مالت النسوان، خوش لا تدخلهن، خوش ما لك غرض بالنسوان، خوش سامعي ولا؟ صدق النسوان تاكل وتنام. انت تاكل وتنام وين ذاب علينا الشغل كله، لا من فايدنا بشغل لا من فايدنا بها، بس قد البارية تروحون الساعة بال4 الفجر تجون لنا ب12، هم يو ب12 يو ب11، بس تردون كتونا حاصل فاصل واحنا نشتغلكم النهار ونطاع. يا خبوزه ما تعرفين تخبزين انت. يا والله بس انت تعرف تخبز. عم روحي روحي لها روحي روحي لسانك ها طوله عبالك دلالي. انت لسانك طول النهار. امشي لها ان شاء الله. ما امشي لها وش تريد؟ امشي هذا اللي ياخذه اللي ياخذه اللي ياخذه لازم احط له تفقه. وحق العباس. بري لا والوشي لا والسنطور. Come here now, oh my garden.